والدنيا رخيصة ولا غالية؟ هو ça va، ماشي كيما. وكيما هذه، وشكون اللي تشريها؟ عروسه ولا واحدة راح العرس ولا نتاع ولا طالبه راح الجامعة ولا وشنو هي؟ هذه تاع خفيفه، هذه كي تخرج حاجة خفيفة تشريها. المرأة. ديما المراة. والله الا normal. والله الا علم كبير، تبارك الله. والاسم الكريم وشنو؟ حمزه. والله يا سيدنا، تعرف قصة سيدنا حمزه؟ راه سيد الشهداء، سيد الشهداء، ما شاء الله. يا والله الا تبارك. وهذه sac شحال تبارك الله؟ كاين 200، 250، 100 وطلع. وهذه تسمى غالية ولا رخيصة في؟ الرخيصة كاين من 50 وطلع، 100، على حسب دراهمك. وهذه يدوهم من العراس ولا كيف؟ العراس toujours، ديما كيما حبيت. والله الا مليحه، تبارك الله سي. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. سيدنا حمزه، اسمك زين. فيك. راه سيدنا حمزه، راه سيدنا رسول الله قال: وحمزة لا بواكي له. ما لقاش وين اللي يبكي سيدنا حمزه، اللي هو رانا كي يروح لواحد لمكه، كي يروح لواحد للحج والعمره، لازم يروح الاحد ويزور مقبره سيد الشهداء سيدنا حمزه. فلازم دائما تتمثل هذاك bien sûr. باش غدوه لا قدر الله اي واحد اعتدى على البلاد نتاعنا، حمزنا حنا ندافعوا عليها. حمزة تاع تيزي وزو راهو هنا.